حياتي كان مجننا ومنا قالوا انه تخيم عنا. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين نهى تي في، مرحبتي بكم وسهلا. نتمنى ذا الفيديو يوصلكم وتكونوا في أحسن الأحوال. وسابق لنا نبدأ في الفيديو لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد بعون الله تعالى من عند نهى تي في إن شاء الله. ونبيكم اليوم جبت لكم وصفة علاج، وصفة ثانية مولي علاج للكحة والحشرة. اوكي، في هذا البرد وفتيح القاشوش، يعني حد قاشوشو مفتوح من يعني كان من الخدمة ولا ذاك، يعني يجي فتحان قاشوش يعود قاشوشو يوجعو والله هذاك الشيء. هاي الوصفة تبارك الله مزيانة فيه، ونختاركم الله يجازيكم بالخير، نختاركم تسموا تعملوا وصفاتي وتردوا عليا إذا كنتوا تجبروا فيهم الفائدة ولا والو. المهم الوصفة اللي جايتكم اليوم تياها بها هي تتكون من هذو العناصر أربع مكونات على ما أظن. المكون الأول هو التمر، خاصو ركزوا معايا، التمر يكون بهذه الطريقة، يعني التمر الأصفر، ما هو التمر الأحمر ولا ذا، خاصو يعود ذا النوع من التمر. الله يجازيكم ركزوا معايا هذا النوع. أوكي. المكون الثاني هو العلك، شتوه العلك اللي نديروه نحن فتاي، راهو يمكن ياسر من الناس تعرفوا، انا ماني عارفه اش قالوا بالعربيه الفصحى. شفتوا هذا هو اللي نديروا فتاي ويدير لنا الرقوه. هذا المكون الثاني. المكون الثالث هو اللحم يعني السياني لعاد اللحم المعز ولا اللحم الإبل، ولكن من الافضل يكون الإبل. اوكي. ولا عاد ما موجود عندكم اللحم الإبل ولا القنم تقدروا تعدلوها من اللحم الدجاج. اوكي. المهم هذا اللحم البل، وهذه معاه الذروه، لازم تكون معاه طشايش من الذروه يعني الشحم. المكون الرابع هو الثوم يعني على حسب الرقبه. احنا بما انه ما نستعملوا الثوم بكثره يعني في العائله، ما نستعملوا الثوم بكثره اللي نديروا لا نصها. وخليكم معايا ونبيكم باش تشوفوا كيفاش نعدلوا ذي الوصفة لعلاج لهذه الأمراض اللي قلت لكم، يعني فتح القاشوش ولا الكحة ولا الضيقة يعني الحشرة وهذاك الشيء، يعني اللي كامل يوجع في القاشوش في الصدر، يعني هذه الوصفة علاج له. والله يخليكم لا تنسونا من صالح الدعاء، جزاكم الله خير. راني نسيت لكم قبل المكون الخامس هو الماء، هذا هو. اوكي. وخليكم معي ونبيكم لين تشوفوا كيفاش لهي نعدلوا هذه الوصفة، ونتمنى انكم تستفادوا منها لانها وصفة تقليدية، وعن تجربتي الخاصة عملتها لولدي. يمكن بعض الصديقات والاصدقاء عندهم علم انه كان مريض، والحمد لله بفضل الله وبفضل هذه الوصفات اللي نعدل لكم ما شاء الله يا مولانا أبرة لهي راعي مولانا اللي نديروا لا نصها. اوكي. اللي نديروا لا نص الثوم، وانتم على حسب رقبتكم، يعني لا بقى يعني اللي اصلا مالف يعمل الثوم بكثره على يعني اللي بقى يدير هو على حساب الرقبه، ولكن من انه نحن ما نعملوا الثوم بكثره حتى نخافوا منه يقندينا، نديروا لا نص ثومه ولا بغيت. المهم على حسب الرقبه. شوفوا نبيكم هنا تياها اللي نضيفوا اللحم اللي قطعنا اللي نضيفوه في المرجن. خليكم مركزين. اوكي. ما نديروا زيت ولا شيء، لانه اللحم فيه ذروه.
ذروة الإبل كيف ما ذكرتكم في الفيديو الفايت. اللي نضيفو دريكة إياه الثوم، قطعة الثوم مانا مقطعين اللي خلوها بذيك الصيفة. ولا تنسوا الله يخليكم لي التمر في هذه الوصفة اللي نديرو لا 3 تمرات، لا 3، ما نكثر منهم، 3 وصافي، يعني لا أقل ولا أكثر. يعني 3 كي تشوفون بهذه الطريقة يعني ما تنقلع العلفة، العظم ما ينقلع. اوكي، يعني ديروهم بصفتهم، يعني ديروهم في المرجن مع اللحم بهذه الطريقة، يعني ما تفتحوهم هنا تياه ترفعوا عن فيه عظم الوسط بهذه الطريقة، تراعوا في ذا العظم. خاصة نحنا والو خاصنا نديروها مكركبة، يعني حالة هذه ما نقلعوا لا عظم ولا شيء، نديروها في المرجن مع المكونات الاثنين اللي درنا. اوكي، يعني نضيفوا ذا القدر من العلك كتشوفوه مزيان، تقريبا كمية تعود ما هي ياسرة حتى ولا هي قليلة، يعني على حساب اللي تشوفوا. كم من الماء، خليكم معايا ونبيكم. خليكم مركزين معايا. نحن درنا درنا 3 كيسان من الماء ديال الاتاي، كيسان الماء ديال الاتاي ذاك اللي نعدلوا فيه الاتاي ماشي ديال القهوه، يعني تقريبا 2 كيسان ديال القهوه ولا كاس من القهوه، 2 كيسان يعني ديال القهوه هذوك الكبار. كتشوفوا هذا الشيء المكونات كامله رانا درناه هنا تياه، ما قليناها ولا شيء. ضفنا لها الماء وصافي له نديروها على البوطه. خليكم معايا متابعيني الاعزاء ومتابعاتي العزيزات. وضعت الوصفه كامله على النار وانتظروني ان شاء الله لين الطيب ولين نعت لكم النتيجه، ولين نعت لكم كيفاش ولا نقول لكم كيفاش استعمالها. لا تنسوا خليكم تبارطاجوا الفيديو باش تعمل فايده، باش الناس هذيك المساكن اللي كيعانوا من هذا المرض اللي يكون في الصدر، يعني الكحه والحشره وهذاك الشيء، يشفاو برياده ربنا ان شاء الله. وانتظروني ان شاء الله لين طيب معنا والله تجهز الوصفه الى ردها الله، ونرجع لكم نشوفوا نعت لكم النتيجه اللي طلعت لنا. وني بكم متابعاتي العزيزات ومتابعيني الاعزاء. نسيت مكون ما قلت لكم في هذه الوصفه، هو العسل الحر. هذا هو تراعوا فيه العسل الحر ان شاء الله نعت لكم كيفاش ما يطيب معاه، لان نعت لكم كيفاش استعماله مع هذه الوصفه. وقبيلتي قلت لكم انكم ديروا لا 3 تمرات، يعني في بدايه الفيديو قلت لكم ديروا لا 3 تمرات، قلت شوي، خاصكم ديروا 4 تمرات، ويكون نوعيه التمر اللي نعت لكم العينه تكون الصفراء، ديك اللي تكون قاسه يعني قاسحه، فهمت؟ ولكن بشرط تكون جديده، ما تكون ياك ما يكون فيها من الداخل حشاكم يعود فيها الدود وذاك الشيء، فهمتوا؟ خاصكم العينه اللي تشروا من التمر تعود عينه جديده وتعود صفرة، لانه ذاك النوع من التمر هو اللي زين في قندي. المهم هذه الوصفه نحن نقولوا لها باللهجه الحسانيه نقولها الكاويه. علاش انها الكاويه؟ لانها تكوي، يعني تعالج امراض الصدر كامله، اللي يعاني من الصدر يعني يعود مريض ويعود يوجع وهذاك الشيء، هي تكوي تبارك الله، ومولاها يجي الشفاء في اسرع وقت ممكن. حنوني لين طيب معايا الوصفه، خليكم لي ونرجع لكم. ونبيكم المتابعين القالين الوصفه ساعات جاهزه لنا، اللي نعت لكم كيفاش النتيجه اللي طلعت لنا. خليكم معايا ونبيكم اللي نقبضوا خرصوا. خليكم معايا، خليكم لي هنا قبضوا هذا المرقه اللي طلعت لنا من هذه الوصفه، اللي نعزلوها في كاس نصموها. اوكي، هي اللي يلا خاص يشربها المريض. وراني كيف ما قلت لكم قبيله الملح ما درناه في هذه الوصفه، لانه هي وصفه علاج للصدر، ما خاص يعود فيها الملح. نعرفوا عن مذاقها يجيكم قريب شوي، ولكن تبارك الله علاجها سريع وفايته زينه ياسر للصدر، لموجعه الصدر.
يعني كيف ما قلت لكم قبيلة هي الكحة والحشرة يعني ضيق التنفس وهذاك الشيء. هاي تبارك الله الوصفة زينة فيه لأنه عن تجربة. اوكي خليكم معايا شوفوا هنا تيا كيف اشت قبيلتها كيف ما قلت لكم التمر بطل عفوا اللحم خاص يعود مقطع قطع صغيرة، يعني كيف هذه كترعوا فيها هنا تيا والتمر يعود بهذه الطريقة. راهو خرصوا ولا عندنا احمر به اللي وطيب خاصو عود اصفر تبارك الله عاد لين. اوكي المهم هذا في الكاس اللي نضيفوه كتشارة من العسل الحر، يعني ملعقة من العسل الحر. خليكم متابعين معي الله يجازيكم باش تعرفوا الخطوات اللي يلا تعدل في هذه الوصفة وتعودوا ضابطينها تعود مضبوطة. اللي نديروا ملعقة من العسل الحر، ملعقة كبيرة كي تشوفوا، اللي نضيفوها على ذيك المرقة اللي قلعنا من الوصفة ضيفيها على الكاس. خليكم متابعين معايا تعرفوا الوصفة راهي تبارك الله وصفة زينة وما شاء الله شفائها عجلان سريع بذي الطريقة اللي يطلع لكم منها المرقة تطلع لكم بذي الطريقة. وكيف ما قلت لكم قبيلة العلك شوفوا راه مثل خالق راهو ذاب خرصوا. شوفوا هذا القطع قبيلة شوفوا مثل هنا تيا هالشي العلك ذاب بقلال اللحم والتمر. ولا تنسوا الشحم الله يخليكم ما ديروش الشحم نتاع هذا، ديروا الذروة نتاع الإبل لأن هي اللي تبارك الله مزيانة. واستعمالها يعني التوقيت اللي يلا يعمل للمريض فيها منين يعود متوالي الرقاد في الليل. اوكي تعدلوا له هذه الوصفة وما شاء الله مجرد تعملوها له 3 مرات صافي فتبارك الله يا مولانا يبرى بالعجلة ويشفى. وهذه الوصفة كما قلت لكم بداية الفيديو نقال لها الكاوي يمكن الصحراويين والله مجتمع البيضان يعرف ان ينقال لها الكاوي، هذه اللي نسموها الكاوية. صافي وني بكم هذه هي وصفتي اللي جايتكم بها اليوم ونتمنى انكم تجربوها ولا تبخلوا عليا في لايك واشتراكاتكم وتعليقاتكم اللي تخلي عندي رغبة. ومرحبتي بكم سالوا استودعكم الله الذي لا تدع ودائعه، وانتظروني في الفيديو المقبل بعون الله تعالى والى اللقاء.